بسم الله الرحمن الرحيم. زبائن توعنا الكرام، متابعي محل ميس بروبر وصفحة ميس بروبر الأعزاء، مرحبا بكم. هانا ما خليناكمش، هانا راح نجيبوا لكم، غنديروا لكم دركا ال live، غنديروا لكم بث مباشر. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير، ونتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة وعافية، وربي يدوم عليكم الصحة والهناء والأفراح والأخبار السارة. عندنا السلعة اليوم، عندنا جديد اليوم، هاو تلم تراكم فوق بعضها، ما عندنا شوية الوقت باه نديروا ال live، نديروا لكم غير في les photos. اليوم راح نديروا لكم live راح يكون مطول شوية لأنه فيه كمية معتبرة من السلعة. هيا وراكم وجدوا رواحكم، لموا بعضاكم، طاقيوا بعضاكم، عيطوا لبعضاكم، اللي تعرف واحدة تعيط لها تقول لها ميس بروبر يلا راه يدير في ال live. هيا طراش، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير، صباح معطر برائحة المسك والورود والريحان. وراكم يا زبائن محل ميس بروبر، وراكم يا عشاق الأواني. هيا ال live تاع ميس بروبر راهو بدا، مهرجان الأواني راهو انطلق. الأسعار المناسبة، الأذواق المناسبة، الاحتياجات المناسبة، راه كلش كاين عندنا في عند ميس بروبر. محل ميس بروبر ولاية بسكرة بالضبط، بسكرة القديمة مقابل مقبرة العزيلات، لاصق في المخبزة تاع الوئام. هيا أين أنتم يا من تستعدون لشهر رمضان المبارك؟ الناس اللي راها تحضر، الناس اللي راها توجد لاستقبال الشهر الكريم، الشهر الفضيل، ربي إن شاء الله يلحقنا ليه سالمين آمنين معافين، نحن وإخواننا وأولادنا ووالدينا والناس اللي نعرفهم كامل. هيا تراش، هيا راكم retard شوية، أنا partagez لنا تشوفوا ال live هذا، partagez لنا ال live هذا، بارك الله فيكم، طلعوه. اليوم راه فيها مفاجآت سارة، فيها جديد ما شاء الله. أم محمد صباحكم بالخير، آمين يا رب العالمين. ملكمي مرام وعليك السلام. هذه أم متها والله مانيش عارف شيه. أهلين أهلين وسهلين. أم خالد صباح الخير، صباح النور. سوسو جوجو وعليك السلام. سلام، شكرا على ال live، بارك الله فيك. أم فرح نور اليقين. الناس اللي راهم يسلموا كامل نقول لهم السلام عليكم. البساكره اللي راهم بعاد على بسكره نقول لهم ان شاء الله تكونوا لاباس. بسكره راهي بخير وراهي مسلمة عليكم ومتوحشتكم. الناس اللي عندهم مده ما دخلوش البسكره وما زاروش بسكره، المدينة العريقه بسكره اللي بعد عليها يحس ببلاصتها صح ويعرف قيمتها. هانا احنا هنايا كيما نقولوا متهليين فيها، كاش ما يخصكم والشي اللي نقدروا عليه نعاونوكم فيه، ما كان حتى مشكل. ونحاولوا بهذا الفيديوهات وهذا اللايفات، الكثير من الناس يتصلوا بيا يقولوا لي والله غير كي نتفرجوا ال live نتاعك نحسوا رواحنا رانا في المسيد ندوروا. ان شاء الله نكونوا كذلك. هيا طراش نبداو باه ما نطولوش عليكم، على بالي دركا راه عندنا كتاب نتاع اواني رانا نوجدوا فيه. نبداو بسم الله على بركة الله. شوفوا عندنا les chopes، ما كاينه سلعه على بالي ما نلحقوش بها. وراهم les chopes اللي دخلوا جدد احمد، هاهم هاي قعدوا حبات برك. ها chope تاع حليب، قهوة حليب، ولا تستعملوه لبن رمضان، 10,000 الحبة. هام وينهم قعدوا حبيبات. وعندنا des modèles اخرين، جبد لي تشوف هذا ترى منا، هذو بدلوا لهم بلاصتهم، حطوهم هنا احمد. ها شوف، ها chope تاع البن تاع رمضان 20,000 الحبة، حاجة fort، حاجة هايلة، سيراميك وليكسي. كاين les couleurs، كاين ال blanc، ال gris، ال jaune، حويجه fort. جبنا المغط نتاع البرم والمقالي، هذو ها وينهم. اللي عنده برمه بلا مغطى تكسرت المغطى، مقلة هكذا حب يدير لها مغطى، ها وينهم تاع الزجاج. عندنا المقله، عندنا المغطى وحدها، وعندنا ذيك ال poignée اللي تجي الفوق وحدها. المغطى عندنا، شوفوا عندنا الصغيرة، عندنا ثلاث احجام. عندنا تاع قداه ال prix يا احمد؟ مغطى صغيرة 25، المتوسطة 35، والكبيرة 40,000. جبنا طاجين تيفال تاع الخميره، ها وين هو. طاجين تيفال تاع الخميره دار 320,000. زبائن مس بروبر روحوا بخروا، راهم يعينوكم، راهم يعينوكم، يقولوا هذا الزبائن المحظوظين هذو كيفاه قدروا يولوا زبائن تاع مس بروبر وحنا ما قدرناش، والله نعينوهم. مالا روحوا بخروا نوصيكم بملح الطرطاق وشوي جاوي. اهيه قلنا طاجين تيفال. جبنا المخاضه وللاسف تباعت، مخاضه 3 لتر تاع اللبن، نزيدو نجيبو منها، دارت 370,000. جبنا les moules cake 3 pièces، moule génoise 3 pièces المدور هذاك اللي تفتح هذا، ها وين هو، فيه الكروشيات. moule génoise دار 120,000. جبنا les fours électriques تاع الترك 690,000، ها وينهم، عندنا فيهم les couleurs. جبنا les coupe-glaces، كاس تاع المثلجات تاع salade fruits تاع حاجة fort ثاني اللي جبناه المرة هذه، ها وين هو. عندنا 3 pièces ال coloré هذا. هذا دار 45,000 ال coloré. وعندنا ال transparent ال uni دار 35,000. وجبنا الموديل هذا 6 pièces دار 40,000. عندنا des modèles اخرين، ها وينهم. هذا مثلا coupe-glace، ها وين هو، دار 85,000. 6 5 four coupe-glace، coupe-glace، ها هو ال coupe-glace ال uni ال transparent هذاك اللي قلت لكم عليه تاع 35,000، ها وين هو. وعندنا الموديل هذا في ال coloré دار 40,000. 3 فيه الاصفر الاحمر، نزيدو. جبنا واحد البلاره صغيرة هكذا زينة ياسر تاع les épices بالمغرف نتاعها، وصغيره ومتحوفه تاع les épices الرقيقة اللي يدير كميات قليله، حبه حلاوة، الحوايج هذيك الرقيقة كيما نقولوا. ها 8000 راك الحبة تاع زجاجة بالمغرف تاعها، 8000 راك الحبة. كاس تاع الكازوز لمينارك حاجة ليكس، ها وينهم، 60,000 الباطه فيها 6 حبات، هاي الباطه تاعو فرنسي. زيد حمدة اروحكم. جبنا السلعة هذه المرة هذه المقالي البرمة القدرة كيما نقولوا، هاي وين هي هذه، جو وريناها لكم السمانه اللي فاتت. دركا جبنا كيفها وهي في ال rose. مثلا عندنا شوفوا جميلة 3 pièces، هاي وين قداه دارت هذه ال trois 290,000، ثلاث حبات. جبنا ال crêpière تاعها، ها حاجة fort حاجة luxe. crêpière وين راهي ال crêpière؟ عندنا ال 28 140 وال 30 الكبيرة دارت 160. جبنا بالمقله بالمقطه نتاعها، هاي وين تيفال 220 والكبيرة 240. هاي بالمقطه تاعها روعه، ما تلصق ما تحرق ما والو، حاجة ليكس. صار جبنا البرمة ثاني، وراي البرمة ال rose تاعهم القدرة هذه تحت واش منها؟ صباح الخير، السلام والرحمة. فتحتوا منها؟ لا. افتحوا ملاح، افتحوا حطها. قدرة خدت هذه الحمراء بعد وهي rose هكذا، couleur rose كيما هكذا، يعني تقدروا ديروا service فيه المقالي 3 pièces وفيه المقالي بالمغطى كيما نقولوا 2 pièces، وفيه هاي وين هي مفتوحة، ها اني ما شفتهاش برك. روح تشوف قلب المغطى تاع المقله هذه، تاع المغطى تاع المقله هذه قلبها تشوف بان نحط فوقها خوتي. هاني نحي تشوف هذيك الشيفون هذه، هاي وين هي؟ سلعة لوز، شوفوا ربي يبارك. عندنا هكذا وعندنا الغارقة عليها، هذه مش غارقة كيما نقولوا. هاي وين هي؟ 220 الصغيرة و240 اللي كثر منها. سلعة ليكس. هذه هي. بانيناز الكبيرة هذيك جبدها لنا ترى نشوف. معلم اش راك؟ لاباس؟ الحمد لله لاباس الحمد لله. غير تخصني شيفون الميكرو. يا عمي ابراهيم هي هاني جاي درك نجيك، طول بالك شوية برك. هي افتح حبه تشوف من ثم احمد افتح. جبنا ال panineuse الكبيرة ال industrielle صناعية، هذه تقدروا ديروها في القرقوتي ولا ديروها في الدار الناس اللي تستهلك ياسر، وهذه حاجة ليكس. هذه حاجة fort، الناس ياسر اللي مالفه تسقسينا عليها. هذه ال gros modèle panineuse الكبيرة خلاص، تخدم لك مثلا 4 حبات ضربه واحدة ولا. حط شوف ليه يا احمد، افتح شوف نحي حطها هكذاك. هاي وين هي؟ panineuse حجم كبير. سكرت شوف هاي وين هي؟ هذه حجم كبير. نحي شوف الولا نحي جاية chromée. inox. نح نح هاي هي ماتريكس ماركة زينة. قلب شو الكرتونة، قلب الكرتونة. هاي وين قداه دارت؟ شوف ال prix في الكرتونة. الجهة الأخرى 930,000. هي 930,000 كبيرة. même حتى الاخر تاعها كيما نقولوا الجناح الاخر تتفتح 180 درجه كيما راه في الفوطو، تقدروا حتى تشوفوا فوقها اللحم كيما راكم تشوفوا فيها في الصورة. تتفتح 180 درجه معناها تولي plat منا ومنا، طيبوا عليها منا ومنا، تشوفوا فوقها اللحم. هاي normal، حاجة ما شاء الله. هذه ال panineuse. جبنا ال cocotte l'inox، cocotte l'inox. هاي وين هي؟ ماركة زينة ثاني. عندنا جبنا ال 4 لتر و 5 لتر 6 لتر، ثقيلة وزينه وما شاء الله. وال 8 لتر 6 4 اطرات 6 اطرات 8 اطرات، 4 اطرات دارت 520,000، 6 اطرات 640,000، و8 اطرات قداه دارت احمد؟ ككوطه تاع l'inox هذه 8 740 740,000. ايوا هاي وين حاجة fort. كوكوط. وجبنا service تاع التاي الزين الباهي المعدول هذاك اللي نجيبو فيه spécial les clients تاع ميس بروبر. ها وين service تاي روعه. ها 6 كيسان بالصفح تاعهم، حاجة ليكس زينة باهيه متحوفه. ها وينو 60,000 باطل طول. هذا راهم، هذو راهم كيما نقولوا سلعه spéciale. هذه راهي ماهيش قال سلعه spéciale les clients spécial. السلام عليكم. وعليكم السلام. شيخ سني فاميل وكذا. هي. هي محمد ما قلت له غلطات وقعد. والدينا. نسالك 30 مش 20. هاي 30 يرحم. اعطيه اللي هي في la caisse. هي مريقله. هي مريقله. والله غير الجماعة رايتهم الصباح ما لقيتهمش. واش عليه؟ 114 محمد. كاس تاي قلنا هانا شفناه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم السلعة. على بالي مش وقت تاع live، ولكن نغتنموا الفرصة شوية مادام الغاشي ناقص وقت غدا. جبنا واحد الطباسه تاع inox saladé هكذا يخلطوا فيهم ولا هام وين inox vrai ثقال زينين، حاجة ليكس وخشان وكلش. عندنا كاين ثلاث احجام، كاين صغير moyen كبير. صغير 35، ال moyen normalement يا 40 يا 45، مانيش متاكد. حمده الطبسي تاع l'inox saladé هذا قداه دار المتوسط والكبير؟ 35 45 55. هاي 10,000 بينات. 35,000 45 55. ايه 22 24 خلاص. جبنا سارة رنين من عنابة، مرحبا بيك. إيفانا مايا وري les soupières كان عندك. نعم عندنا les soupières céramique، soupières céramique هم هنايا normalement. شوفوا كاين طاجين marocain هكذا دار 100,000، وكاين les soupières normalement الا ما خلاصوش les soupières. شوفي les soupières كاين ب les bols تاعهم هذو اللي هام وينهم 280,000 soupière بالمغرف تاع السقو، ومعاها les bols، ومعاها هذو الطباسه الصغار اللي يجوا تحت les bols هذو. كاين 250,000 نفس الشيء. وكاين اللي تجي colorée décorée. ما عليناش، انا واش جيت ندير هنايا باه نشوف ال soupière. هي ال soupière هاني وريتها لك. هي نروحو نكملو مع ال bon هذا اللي رانا معاه. واش عندنا فيه؟ عندنا سامحني تشوف، جبد لي يجو تحت ال presse هذوك les sous-presses silicone. تشوف les couleurs. عندنا هذو يجو تحت الجميلة سخونة ولا presse ولا حاجة، المهم سخونة en silicone. عندنا فيه les couleurs. كاينه هذه الصغيرة 10,000 فيها deux pièces، وهذه دارت هذه 8,000 وهذه 10,000. حط شوف 8,000 10,000. ها عندنا فيه les couleurs. جبنا spatule ثاني سيليكون حاجة d'origine، هاي وين هي 20,000 الحبة. بارك الله فيك الصحة. جبنا هذو الصفح صغار تاع الفناجل. عندنا فيهم تاع الغرفيه 25,000 6 حبات، وتاع الفنجال اقل منهم 20,000 6 حبات، 20 25 6 6. وتقدروا تستعملوا فيه مكسرات، ديروا فيهم اي واش تحبوا يعني. جبنا شوفوا جبنا المنديل تاع الكسرة وتاع الخميره، طرشونه كيما نقولوا صغيرة والكبيرة. شوفوا الصغيرة فيها هاي وين couleur ات باهيين مكفوفه هكا كيما نقولوا من داير ساير. واحدة زوج ثلاثة اربعة خمسة ستة، 6 حبات ب30,000. حاجة ليكس، نوعية تاع القماش تاعها زينة. les couleurs اللي عندنا ثاني باهيين، عندنا في الموف، كاينه في الفير، الجون، البلو، المارون، كوليرات ما شاء الله. وعندنا الكبيرة تاع المطلوع، هاي وين هي ثاني حجم كبيرة، هاي وين هي كبيرة. ها. واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، 4 حبات ب45,000. هز أحمد. وعندنا الكبار خلاص بوميطرة، الحبة فيها متر carré. دارت قد أحمد؟ 20,000، 25,000 الحبة. هي زيد الألوان كاينة تاع الطرشونة. جبنا الغلاف تاع الغسالة، غلاف غسالة عندنا فيه 3 موديل، كاين ال A وال B وال C. دار 75,000 من ال bâche، نوعية الخشينة الزينة خلاص. ها وين هو؟ عندنا تاع الماشينة هذه زوج بيبان تنشف وتغسل تاع البلاستيك، وعندنا تاع الماشينة ال électronique الكبيرة، وعندنا هذه الماشينة تاع اللي تفتح بابها من قدام 75,000. les couleurs ثاني كاين. جبنا couvert matelas deux places دار 40,000. ها وين هو؟ بلاستيك matelas تاع deux places. جبنا les nappes، les nappes تاع جيب سنيبومتر تشوف، اخطف لي سنيبومتر. جبنا les nappes هذو حاجة ليكس ثانية، المهم تقدروا تستعملوهم الميده ولا تستعملوهم للسنيبومتر. درك نسيي لكم تشوفوا. جيب لي واحد بومتر وواحد 70 سنتيمتر، واحد متر وواحد 70. جبنا قلنا هذا تاع بومتر ها وين ودار 35,000، وهذا ال doré هذا ها 80 normal. ايه هذا دار 30,000 صغير، هذا صغير عليه شوية. دروك تشوفوهم يعني نفتح لكم وتشوفوا. حط نحي له النيلو تاعو، نحي. هاي اروح صهيب، اروح افتح تشوف، افتح الغلاف من هاي. افتح النافذة، افتح نحو من خلو، افتحوا طول، نحي الورقة ذيك. اللي عنده سني قديم مثلا ولا يحشم بيه نقولوا هكذا، يقدر يغلفوا بهذا ال nappe هذا. شوفوا ربي يبارك. ها هذا سني تاع 80 سنتيمتر هكذا. ايه ها سني 80 سنتيمتر غطاه قد قد فال doré باهي زين. دور شوف تكي لي هنا، ها متحوف ما شاء الله. دار 30,000. هز تشوف هاك، افتح تاع بوميطره، نحي تشوف، نحي برك، طبق لهنا، هز سني بوميطره تشوف. افتح هذا، هاني جاي دقيقة، سامحني برك. هاي ليه ليه افتح من هي، هاي يلا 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 يلا. هذا سنيبومتر الكبير خلاص، هذا دار 35,000 ال nappe هذا. ها وين شوفوا ربي يبارك، تكي تشوف ما شاء الله. ها ولا سني متحوف مريقل 35,000. وعندنا تاع الميدة ال canapé الطويل هذاك، ها وينو دار 50,000. عندنا فيه les couleurs، بقى لي فيه هذا ال couleur vieux rose هذا، وبقى لي ال bleu وال rose، rose bonbon ولا مانيش عارف واش يقولوا له هذا الشعالي هذا. اها زيد. وجبنا في ال rond ثاني هكذا، ها وينو في ال rond 90 سنتيمتر تاع متر ثاني بومتر، هذا ثاني باهي متحوف دار 35,000. موديل اخر. هيا هذا كيما نقولوا السلعة تاع الماعن، ريقلوا لي الطباسه هذو، نحوا لهم هذا الكواغ تقريبا يبانوا وهزوا النيلو. درك شوية هكا ونعاود لكم live واحد اخر تاع البلاستيك. اسمح لي تشوف. نتمنى ان شاء الله تكونوا عجبتكم، تكونوا قد استمتعتم وعجبتكم شوية السلعة اللي وريناها لكم اليوم. هذا الشيء اللي وريناه لكم فيما يخص الاواني. درك شوية هكا ونعاود لكم live تاع البلاستيك. وجدوا رواحكم. هيا نخليكم على خير، الى الملتقى باذن الله.